السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. طيب بعد ما تكلمنا عن محاولة حل المشكلة، ننتقل لآخر جزئية في المقال اللي هي حل المشكلة. وحل المشكلة هي عبارة عن ماذا؟ هي عبارة عن الوصول إلى حل منطقي، أو هي الإجابة على السؤال الذي سبق وأن طرح فيه المقدمة. السؤال يقول: هل الإدراك بطبيعة حسية أم عقلية؟ كنتيجة زمنية في الأخير نستنتج في الأخير ماذا؟ نستنتج في الأخير أن مصدر الإدراك يعود إلى ماذا؟ يعود إلى تكامل دور كل من العقل والحواس. وهذا الشيء هو ما تبنته النظرية النقدية ورائدها الفيلسوف الألماني كانت. فالحواس تنظر إلى الذهن المعطيات الحسية، بمعنى أن الحواس تزود العقل بالمادة الخام، وهذا العقل يشير يرتبها، يطولها، يفسرها، يترجمها، يعطيها معنى إلى غير ذلك. لهذا يقول الفيلسوف الألماني كانت: كل الإحساس كما أدركنا به موضوع، ولولا الذهن لما يتدهن به موضوع، فلا الذهن يستطيع أن يتدهن شيئا ولا الحواس تستطيع أن تتدهن شيئا. إن المعرفة لا تحدث إلا باتحادهما معا. هذا في الحقيقة بالنسبة لهذا الموضوع اللي هو موضوع طبيعة الإدراك. وأكيد سوف نلتقي في موضوع آخر، يعني في مواضيع أخرى سوف تكون إطلالة على ثاني موضوع اللي هو موضوع عوامل الإدراك. بالتوفيق تلاميذنا الأعزاء، ربي يوفقكم وربي يقدرنا من أجل أن نأخذ أيديكم إلى بر الأمان ونحققكم للغاية المنشودة، ألا وهي تحقيق التفوق في امتحان شهادة البكالوريا. سلام.